السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كرات زبدة الفول السوداني بالبيت، وحنحضر بالفيديو كمان زبدة الفول السوداني بطريقة كتير سهلة وطعم رائع. من أسهل الوصفات اللي ممكن تعملوها، عن جد الطعم كتير كتير لذيذ. ما حطول أكتر من هيك، يلا خلونا نبلش. نبدأ بتحضير زبدة الفول السوداني أو البينات باتر. بيلزم لنا 2.5 كوب فول سوداني محمص. بدنا نشيل عنه القشر بإيدينا، نفركه بين إيدينا بهيدي الطريقة حتى ينشال عنه القشر بشكل كامل. بدنا اياهم يصيروا بهيدا الشكل، فيكن تحطوهم بنصفية هيك مثل ما أنا حاطتهم، وبينزل القشر من تحتهم بكل سهولة. بدنا نحطهم على مقلاية، نسخنهم شوي بس يسخنوا بيعطونا نتيجة أفضل، وبيطلع طعمهم واضح وأقوى أكتر. نرفعن من على المقلاية ومباشرة على محضرة الطعام هن وساخنين، وبدنا نطحنهم. بتاخد معنا عدة دقايق حتى نوصل للقوام اللي بدنا اياه. وهيك بس نوصل لهيدا القوام يعتبر منيح، صرنا على قوام الزبدة. وهلأ حنضيف عليه الإضافات، هن عسل. عندي هون 3 ملاعق كبار من العسل، وكمان بدي ضيف 5 ملاعق كبار من الزيت النباتي. وأنا ما حضيف عليها ملح، انتو فيكن تضيفوا حسب الرغبة، بس أنا كرمال اتحكم بالملوحة بكل وصفة حاستخدم فيها زبدة الفول السوداني. نخلط تقريبا اسا لدقيقتين، فكمان بيتغير القوام عنا اكتر، بصير بهيدا القوام اسا كامش على بعضه اكتر. بدنا نوصل لهيك قوام، مش رخو كتير ولا كامش كتير، لانه هي اسا بس تتبرد بتصير بتشد اكتر. هلا لنعمل الكرات بيلزملنا كوب من البسكويت. عم استخدم هون الدايجستيف حتى يعطيني طعم قوي، بتستخدموا اي نوع متوفر عندكم. بدنا نطحنه بشكل ناعم. المهم نوع البسكويت اللي حتستخدموه يكون طعمه ظاهر وواضح وطيب بنفس الوقت. هلأ بوعاء منحط كوب من زبدة الفول السوداني اللي عملناها، مع نصف كوب من الزبدة مندوبها على جنب، وبنخلطهم مع بعضهم منيح. وإذا عم تستخدموا زبدة فول سوداني جاهزة بتدوبوها شوي حتى تصير لينة مثل ما شفتوها هون، وبتخلطوها مع الزبدة بنفس الطريقة. بدنا نحصل على هيدا القوام. بس نوصل لهالقوام نرش رشة ملح عليهم. مثل ما قلت قبل أنا ما ضفت ملح عليها، فهون منملح حسب الرغبة. وحضيف عليهم كوب ونصف من السكر البودرة يكون منخول. لأنه الزبدة دايبة، ولأنه البينات باتر أو زبدة الفول السوداني لينة وخفيفة، فدغري بنخلطوا مع السكر البودرة وبيعطونا هيدا القوام. بدنا نخلط حتى نحصل على قوام متجانس، وبعدين بنضيف عليه كوب البسكويت المطحون. نخلطهم مع بعضهم منيح، وبس ينخلطوا بشكل كامل منضيف الدفعة التانية من السكر البودرة عليهم، ومنكمل خلط حتى نحصل على عجينة متماسكة. أول شي بتبين عليكن إنها هي منا متماسكة كتير، بس تبلشوا تشتغلوا بإيديكن فيها بتبلش تلين أكتر وتاخد قوام العجينة المتماسكة أكتر. فما تعدلوا عليها قبل ما تتأكدوا 100% إنكن خليتوها تندمج مع بعضها بشكل كامل. وهيك القوام النهائي، بس نمسكها ونضغطها بإيدينا بتجمع على بعضها وما بتكون مفرفطة. هلا حغلف عليها وفوتها على البراد 30 دقيقة حتى تشد على بعضها أكتر، وتصير سهلة عنا بالتشكيل أكتر. وهيك صارت جاهزة عنا. دغري ببين عليكن انها شدت وصارت هيك متماسكة اكتر. شايفين كيف منشيلها بتكون متماسكة وشادة، مش رخوة بين ايدينا، وما بتلتصق كمان على ايدينا ابدا. منبلش نشيل ونكور حتى نخلص كل الكمية. كتير كتير سهل الشغل فيها، والحلو كمان انها بتعطيكم كمية كتير كبيرة ما شاء الله. ما بتحتاجوا انكم تمسحوا ايديكم بزيت ولا اي شيء، لانه هي اصلا فيها زبدة وفيها زبدة فول السوداني، بخلوا ايديكم هيك لحالهم ياخدوا تزييته خفيفة. هيدي الكمية كلياتها صارت جاهزة. هلأ بدنا نغلفها بالشوكولا، وفيكن تبردوها شوي لبين ما دوبنا الشوكولا، فكمان بتشد اكتر عندكم. للشوكولا بيلزملنا 250 جرام من الشوكولا الخاصة للتدويب. فيكن تستعملوا أي نوع متوفر عندكم. حضيف عليها ملعقة صغيرة من الزيت النباتي حتى تضلها خفيفة وما تشد كتير نحن عم نغلف الكرات. حنحطها على حمام مائي حتى تدوب بالكامل. ما منخلي المي تغلي بقوة تحتها، منخلي النار خفيفة، وبس مجرد ما تغلي منطفي على النار، وهي لحالها بتصير بتدوب على البخار. مباشرة مننزل الكرات بالشوكولا. شايفين هون بس تبردت الكرات شوي فشدوا شوي على بعضهم. هيك بس ننزلهم بالشوكولا ما بيتغير قوامهم أو بيعذبونا. مباشرة كمان منحطهم على ورقة زبدة حتى يشدوا بالكامل ويصيروا جاهزين. وهيك صاروا جاهزين. بعد ما نشفت الشوكولا بالكامل بنرفعهم من على ورق الزبدة، ومنشيل أي أشياء ضلت هيك إضافات على جناب الكرات.
وبصيروا جاهزين يتقدموا. طعم كتير لذيذ من جوا، طعمة زبدة الفول السوداني كتير واضحة ولذيذة، وطعمها هيك طيب متجانسة كتير مع المكونات الباقية، والقوام كتير حلو كمان. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.